السلام عليكم خوتي، راني هنا في ال centre تاع بن عكنون، moins un les poubelles. هاي ليك هادي عفسة parmi تبعت الناس يحرقوا. شوف شحال من سيدي: واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. مواطن جزائري يوثق فيديو من داخل المركز التجاري بباب الزوار بالجزائر العاصمة، بعدما تفقد سلات المهملات، فإذا به يتفاجأ بأوراق شباب قاموا بتقديم سيرتهم الذاتية للحصول على عمل داخل المركز التجاري. والغريب في الفيديو أن كل السيرات الذاتية خاصة بالذكور فقط. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. خمسة، ستة، وشوفوا شحال من CV. هاي mini CV. بعد يقول لك علاش راهم يحرقوا، علاش راهم كذا، علاش ما همش كذا، علاش. شوف كان اسم تاع طفلة هنا مكاش، ها واجدة ولا تدخل تخدم، راه في نهارها تبدا تخدم. هادو شوية برك، ها هذاك شغل dossier بزاف. ها شو واحد يتلاقى بصورته ولا CV كدا تتنافيكي الاخر كدا 5000، بالك تنحي داركم، بالك تسلف على صحابك، ال CV تاعك يرموه يا اخو. ها كتاب تاع CV ات يا خويا. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا يدير الشيء هذا. ها نخلط فيهم la poubelle، هاي ليك poubelle، هام CV ات. لا ها هاي ليك هنا باب الزوار centre، ها le parking ولا هنا les poubelles يا خويا. حسبنا الله ونعم الوكيل في جميع واحد يدير هكا هكا. كنت تدمر ولاد الناس الصوالح عيانين. دوك السيد زاوال جاي يخدم، ترمي له CV تاعو، باك تجي فاميلتك تدخلها تخدم ولا مدامتك تدخلها تخدم. ها يا خوتي انا نخرج لكم CV ات بالواحد. ها زيد، ها زيد، ها بقى ودي الكتابات كتابات. اخويا حسبنا الله ونعم الوكيل. ها CV، ها وتجي سوسو وسيام وزهية، هذوك يخدموا. هذوك فاش CV تاع مرا، فاش CV تاع مرا. ها الرجال.